حال معناها تقييم وقع للفترة هذيك بسلبياتها وايجابياتها، وبالتركيز بطبيعة الحال على السلبيات. نقولوا لها اللي كنا نقولوا فيه احنا انه في المرحلات الانتقالية يلزم الحكومات تكون واسعة وعندها قاعدة جماهيرية اوسع، وهذه الدليل هي الحكومة الحاليه. يعني.